جبان، كاذب، قليل الحيلة، ضعيف، خائن أنت. هكذا تردد صدى كلمات شعبه في رأسه، اصطرعت أفكاره في مخيلته. كان الملك يجر خطواته مثقلة بين ممرات القصر بضعف، في وهن لا يدري من أين ولا إلى أين، تائه هو، مبهم المشاعر. يعلم أن العدو من خلفه ينتظره، يتربص به. أقل هفوة، أقل زلة، سيفعل به وبشعبه كما فعل بالمدن المجاورة. استباح دماء أهلها حتى باتت قرى مترامية خاوية، لا روح فيها، لا حياة. هكذا سيفعل بهم العدو لا محالة، لكن شعبه يأبى أن يصدقه. سقط الملك على كرسيه بعد أن أوصد باب غرفته، وبات يتأمل جدرانها، لا لون لها، باردة هي، لا طعم فيها. بيد أن صوتا همس له، ناداه من بعيد، الطائر الحبيس الذي كان يخبئه في قفص في غرفته، يغرد له ككل مرة. هذه المرة كأنه كان يحدثه، كأن لسان حاله يقول له اقترب. استمع له الملك إذ قال: مشكلتكم أنتم معشر البشر أنكم لا تنصتون. استغرب الملك فأكمل الطائر: أنتم لا تنصتون لأنفسكم، فكيف تنصتون إلى شعوبكم؟ لا تنتبهون إلى الحقيقة حين تهوي كالصاعقة على رؤوسكم، تنتظرونها حتى تصبح كارثة، صدعا لا يلتئم. استشاط الملك غضبا وقذف بالطائر من النافذة، وقد رآه يحلق في الأفق بعيدا، وفكر بعد أن هدأ: ربما كان على حق، ربما. هذه كانت حكايتي أعزائي، وحكايتنا نحن تفاصيلها لا تختلف كثيرا عن حكاية الملك والطائر. الطائر حلمنا، غذاؤه شرابه شغفنا، والملك نحن، شعبه أفكارنا، والعدو هو قلقنا، كل ما يخيفنا ويلهينا عن حقيقتنا. نحن نلعب دور الملك لأننا نتحكم في حاضرنا، ليس بالضرورة أن نستسلم للماضي أو إلى المستقبل، إلى ما نخافه ونتوجس منه. في النهاية سيدرك الملك أن بيده أن يفعل ما يشاء، سيستطيع ما دام على الحق بإذن الله أن ينتصر هو وشعبه على الأعداء، ويعيد للقرى الخاوية أهلها، ويعيد للأرض عمارها. وهكذا نحن، أرض طيبة لا تلتفت إلى توافه الأمور، لا تقتلع جذور أشجارها أقل نسمة هواء عابرة، وإن عصفت بها رياح الأمس العاتية وأسقطت أغصانها على الأرض الخاوية، وإن ابتلعت العاصفة برياحها بنيرانها أشجارنا، أشجار الحلم فينا، لتتركها تجثو على أرض الغابة، تتلفظ أنفاسها الأخيرة، لكنها تلقي نظرة وداع على براعم نجت من نيران الأمس، لتستفيق مع ضوء الفجر في مشهد مهيب منحه الألم شيئا من الروعة. أوصت الأغصان براعم الغد قائلة: أنتم رسالة الله في الأرض، فأحسنوا العبور.